السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ اموركم مزيانه؟ كدايرين مع الصحيحة؟ كلشي مزيان؟ سمحوا لي كنتعطل عليكم بزاف والله العظيم اخوتي، غير الحكم الخدمة وصافي. واليوم راني جالسة من الخدمة، ايوا جايبه الدجاج البارح السبت واليوم الحد، غنشرملو وغنصبو نطيبو. جايين عندي الضياف، صاحبتي وامها وخواتاتها. هنايا راه عندي جوج دجاجات، كل وحده فيها 2.5 كيلو. وهنايا دايرة الربيع والثومه مسحوقين بالموس، ما عنديش المهراز، هذه هي الحاجة الوحيدة اللي ما عنديش في داري. وعندي هنايا خرقوم والبزار وسكينجبير وضامه ديال الزعفران وسمي، ونسيت ما قلتش لكم دايرة السمن مع الربيع حتى هو. ايوا دابا غدا اخوتي غدا نبدا نشرمل في الدجاج. دابا راه 8 ديال الصباح، فقت سبقته هو الاول شرملته باش يشرب العطريه وباش يجي بنين. وهادشي اللي كاين اخوتي. ما تنساوش اخوتي like وال partage باش يوصلكم كل جديد ان شاء الله نديرو. هنايا راني غنفرتت هذيك الضامه ديال سميتو ديال زعفران، وغندير هذاك الربيع والثومه ومعاهم شوية سميتو شوية البزار سميتو، وليت كندوخ وحق الله العظيم اخوتي. غندير الزيت البلدية حيت اخوتي حيدت الصوت، كانوا الدراري كيلعبوا في الزنقة ورايا، وعندي الكوزينة على شرجمها على الزنقة، وكيتسمع داك الهرج ديال الدراري الصغار وديرونجاني. من جيت نمونطي سميتو نمونطي الفيديو بان لي سمعت الصوت ديال الهرج ديال الدراري وانا نحيدو. وهنايا راه الربيع والثومه وشوية ديال السمن. هنايا غنزيد واحد ربع كاس ديال سميتو ديال الماء باش تشرموله طلق ليا خوتي. ها شرملتو بالزيت البلدية كيجي بنين والله العظيم اخوتي. هاد الطريقة راني واحد الاخت راني نسيت لها الاسم ديالها، دابا شي 3 سنين باش خديتها من عند هاد الوصفة يا خوتي، راه ما عرفتهاش واش حيدات القناة واش بدلات الاسم، ما عرفتش اخوتي. دائما كناخذ من عندها الوصفات والله القسم راه كيصدقوا ليا وبزاف قسما بالله. دابا هاد الوصفة ديال الدجاج يطيب نيشان في الفران، تشرمليه وتخليه يشرب العطريه وديريه نيشان كيطيب، منها يتحمر منها يطيب في الفران. قسما بالله خوتي تا طريقه واعرة والله، جربوها وردوا عليا في الكومونتيرات. وحق الله العلي العظيم الا ما نقول لكمش ما قال لا الدجاج تفرتك ولا غنهزو نحمرو ولا غندير ليه شي حاجة ابدا. والله العظيم اخوتي الى طريقه واعرة وزوينه بزاف. هنايا كما دارت هي كما تبعت التعليمات ديالها، وكندير موس وتتكو بحال هكا سميتو الصدر شوية باش داك ليقامه تدخل في الدجاج، في الصدر ديال الدجاج كيجي واعر والله العظيم. ايوا نتوما خوتي معايا، وما تنساوش اخوتي like وال partage باش يوصلكم كل جديد ان شاء الله نديرو. ومرحبا بكم مع اختكم عزيزه، وخيركم في ديوركم. راني غير حبيت نسلم عليكم ونشارك معكم غدايا وصافي، لانني الحكم مع الخدمة ما عنديش الوقت باش نصور لكم شي حاجة والله العظيم. هنا راه بالزربه حيت مازال عندي سخره للزنقه، غنجيب بزاف د الحوايج من ال marché، وقلت نسبق سميتو الدجاج نشرملو تنجي عاد نديرو في الفران. وهادشي اللي درت اخوتي والله القسم، مازال بلا فطور سبقته هو الاول. ايوا هادشي اللي كاين العزاز ديالي، الله يحفظكم ليا والله يسهل عليكم. وشكرا للناس، مرحبا بالناس الجداد اللي انضموا للقناة ديالي، تنقول لكم مرحبا بكم الف مرحبا، الدار داركم وقناة قناتكم وعزيزه اختكم. وما نساوش الاصدقاء القدام حتى هما، جده للجده والبالي لا تفرط فيه. هادشي اللي كاين العزاز ديولي، مرحبا بكم والف مرحبا والله. اللي قريب ليا يجي مرحبا به، نطيب ليه ونوكلو، مرحبا والف مرحبا. وهادشي اللي كاين العزاز ديولي. دابا راه غنجيب الخيط وغنعقدوه وغنديرو في سميتو في المقله الغليظة، ما بغيتش نديرو انا في اللاطه لانه حيت غادي يطيب خاصو اللاطه، خاص لاطه تكون في لاطه اولا لاطه تكون ثقيلة. انا فكرتي درتو في سميتو كما شفت الاخت كما دارتو في المقله الثقيلة اولا ديك ديال اللي كنطيبوا فيها البطبوط والمسمن، حتى انا درتو فيها. وهنايا راه جات الخيط طويتو معطلة على 4 ولا على 6 غلاض باش شديت به الرجيلات. والله خوتي تا طريقه زوينة وواعره، جربوها وردوا عليا وخليكم معايا ان شاء الله بلا ما نحرق لكم المراحل. هانتوما غتشوفوا تحكموا داكشي. التحميره على حقها وطريقه، اللون موحد قسما بالله وجا بنين وجا ما نقول لكم شفتي، قسما بالله الا جا واعر والله العظيم ما نشكرش لكم راسي. جربوا وردوا عليا. ايوا هادشي اللي كاين العزاز ديولي. هنايا الضياف راه غيجيو مع ديك 11 ولا 11:30، وانا خاص 11 ولا 11:30 تلقاني مساليه. ايوا هادشي اللي كاين اخوتي، خاص باش يجي الضيف ولا انني الحكم كاين غير بوحدي في الدار، ما كاينش اللي غيعاونني. ايوا طيبت بكري 11 لقاتني مساليه والله العظيم اخوتي. انا كنعقد ونقول ما عقدت وزربانه حيت شاطناني السخره ديال برا، خاصني نجيبها ونجري نجري نمشي نجري ونجي نجري والله العظيم. هو على الاقل خاصو واحد الساعة ونص في الفران. عافية مهيله خوتي، عافية مهيله، وكنشعل عليه غير من التحت وعلى عافية مهيله هو كيطيب. من تيدخلوا الطياب ديال بصح صافي، من يقرب يسالي في الطياب ديالو كيبدا يتحمر بوحدو والله العظيم اخوتي. هو غير من تحسوا به بدا يطيب دهنوا زبيده صافي، لا غير ولا السمن. وهنا راه دايرة البصله والثومه والربيع باش غنديروا هادشي la sauce. هذا هو السر ديال la sauce باش كيجي ثقيل. هنا درت معاه نص كاس ديال الماء اولا كاس ديال الماء، تطحنوا ديك البصله والربيع والثومه. ايوا هانتوما معايا العزاز ديالي. هنا راه طحنت الربيع والبصله والثومه، غنسبيها في سميتو في الكوكوت صافي، وغندير عليها لقامه، وغندير فيها معاها غير ديك القشيوشات ديال الدجاج، العنيقات والقنيصات والجنيوحات والكبده غنخليها هي الاخرى. هما كما كتشاهدوا اخوتي والله وصباح عندنا الشتاء وفرحانين حق الله العظيم، تا فرحانين وبزاف. يا ربي تعطيها لينا على قد نفع، وصراحة يا ربي يرحمنا برحمته الواسعة يا ربي. هنايا راه كاين لقيت جوج طريفات ديال القنصه ما مقطعينش مزيان، انا عاودت قطعتهم صافي، وغنرجع ندير الكوكوط، ندير الاقامة ديالي. داكشي اللي درت في الدجاج كنديرو في الكوكوط. ايوا هادشي اللي كاين العزاز ديولي. ومرحبا والف مرحبا وشكرا لكم. واللي دخل اخوتي يدير لينا like، ما تنساوش لايكات العزاز وكومونتيرات، commentaire يكون زوين، واللي ما متابوناش يتابونا فضلا وليس امرا. انا ما كنامركمش الحباب ديولي، انا كنطلبكم وكنرغبكم تعاونوا مع اختكم عزيزه، الله يسهل عليكم. هنايا غنبدا ندير في العطريه سكينجبير، البزار، سميتو خرقوم والملحه. تندير طريقه ديال الملحة حيت الدجاج فيه الملحة مغسول بالملحه. هنا كندير غير طريقه ديال الملحة باش كنخلي المريقه ديالو كتقال باش ما تجيش مالحة، حيت كاين حتى السمن، ما تنساوش اخوتي السمن. هنايا طامة ديال الزعفران. ايوا دابا الدجاج ديالنا حنا غنوجدو، درنا زويته باش غنقليو سميتو الطنجره، وغنجيب دابا المقله الغليظة كما كتشاهدوا. شوفوا انا راه مشيت لل marché وجيت. هانتوما انا جات المقله الغليظة غندهنها غير بالزيت. اللي بغى يدير papier cuisson يديرو، اولا اللي بغى يدهن المقله بالزبده ويدير فيها الدجاج، جميع الطرق. انا غندير فيها غير الزيت لا غير. ومن غندير الدجاج غندير واحد ربع كاس ديال الماء. شتو اخوتي، هو الدجاج من غيبدا يطيب حتى هو غيطلق الماء وغيطيب في داك المريقه ديالو وداك الماء اللي غنزيدو باش يطيب فيه الدجاج. هنايا قاعدة فيا انايا ديك العطريه وداك القوام. صافي اللي ما بقى كنجرو فوق الدجاج. شو خوتي، هنا دابا غنجيب واحد نص كاس ديال الماء وغنكبو في المقله باش الدجاج يطيب في خاطرو وعلى عافية مهيله. وغنشعل عليه خوتي غير من التحت. دابا هنايا راه السفه انا رداها طيب. سمحوا لي ما صورتهاش لكم لانني دعقت، تعطلت شوية ديال في الوقت في ديك السخره اللي خرجت نجيب. هنايا انا غنكب لميها. شو خوتي، غنكب لميها في المقله كما كتشاهدوا. دابا غندخلو الفران ونساه. ودابا صافي غنقابل غير السفه وصافي ونوجد داكشي التحضيرات. راني وجدت الصينية حطيتها والله الا حاطه داكشي غير في بيت نعاس فوق الناموسيه، حيت الدراري عندهم الضياف، عندهم الدراري الصغار، ما نقدش نخرج شي حاجة على برا. وها نتوما خوتي، يلا شوفوا دابا وحكموا، شوفوا اللون كي جا، ما كاين لا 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 تحميره لا حتى شي حاجة، وقسما بالله خوتي وما لاصق ما حتى شي حاجة. شوفوا زعما الصراحة جا واعر والله العظيم. دابا هنا غنجيب الموس باش تفكرت الخيوطه ديال باش رابطه الدجاجات نحيدهم. والمريقه راه واجدة والضياف راهم جاو. بدلت حوايجي، ما خليتش حوايجي دوك اللي كنت لابسه. ايوا هادشي اللي كاين اخوتي. انا حيدت باقي ليا الثاني تا هو غنحيدو صافي. ودابا راهم غسلوا، حطيت لهم كلشي المناضه، حطيت لهم كلشي حداهم. دابا غنحطو نهز. دابا جات بنتهم بغات تعاوني، قلت لها راني كنصور، قالت لك ما باغاش نبان. ايوا قلت لها بخاطرك. ايوا هادشي اللي كاين العزاز ديولي. قلت لها غير سيري جلسي انا غنجيب كلشي. ايوا انا غنجيب الكوكوت. هانتوما خوتي راني حطيت زرب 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 باش يتحط ليهم سخون. دابا غندوز غنوصل ليهم الطبسيل ورجع غنصايب السفه. ايوا هادشي اللي كاين اخوتي، وسمحوا لي لا شهيتكم. وها السفه خوتي، السفه ديال الشعرية ماشي ديال الروز، ودرت ليها اللوز من الفوق والسكر glacé، وهذوك الدويورات راه ديال القرفه بالكاس. ان شاء الله غيجي واحد النهار غنوريكم الطريقة. ايوا انا غنوريكم كلشي درجه بدرجة. وهاد ال dessert حاطه كلشي، حاطاه في بيت النعاس، حيت الكوزينة عندي مضيقه، واللي الماعون اللي قضيت فيه كنغسلو، ما كنخلي حتى شي حاجة. ما جاو فين يساليو الغدا حتى الماعن تغسلوا كلشي تقاد، وعمرنا اتي وجلسنا. ايوا ديال الصينية اخوتي انا موجداها هانتوما، وحليوه، وهذه شوية الفاكهة، شوية كعكعات واللوز والقرقاع والتمر. وهذا هو البغرير اللي خرجني مشيت نجري نجيبو البغرير، وكيكه صايبتها البارح. وهادشي اللي كاين اخوتي، وخيركم راه في ديوركم، وسمحوا لي لا شهيتكم، واللي بغى يجي عندي مرحبا بي والف مرحبا. الدار داركم وعزه اختكم، وما تبخلوش على اختكم ب les likes وبال partage وب abonner اللي ما متابونيش يتابونا فضلا وليس امرا. وهادشي اللي نقدر نقول لكم، وسمحوا لي اخوتي الا شهيتكم بزاف بزاف. الله يحفظكم ليا والله يسهل امركم والله يعطيكم كل ما كتمناو. كنهدي لكم هاد الطبيصيل ديال الفاكهة ليكم كاملين العزاز الغاليين. شكرا لكم بزاف والله يحفظكم، ومع السلامة الى فيديو قادم ان شاء الله بحول الله العزاز ديولي.